بسم الله الرحمن الرحيم. مباراة الزمالك وسموحة، فوز كبير للزمالك على سموحة 3-1، وأداء مميز جدا. والواحد بيستغرب، طب فين الأداء الحلو ده في الماتشات اللي فاتت؟ يعني النهارده مكسب حلو قوي بأداء مميز جدا. الزمالك على فكرة يعني قدر يفوز على نادي سموحة في 8 دقايق، من الدقيقة 35 للدقيقة 43 الزمالك أحرز 3 أهداف في 8 دقايق، وضغط جامد جدا على نادي سموحه في الشوط الاول، وهجمات من ناحيه اليمين ومن ناحيه الشمال ومن العمق وتسديدات وضغط على فريق سموحه. زي ما قلت لكم ضغط جامد جدا. نادي الزمالك قدر يخلص الماتش في 8 دقايق، من الدقيقه 35 في الشوط الاول للدقيقه 43، 3 اهداف لنادي الزمالك بشكل مميز جدا. شيكابالا وزيزو، رغم كمان ان كان قبليهم كان في ضربه جزاء ضايعه لنادي الزمالك. فالواحد يعني بيبقى زعلان لما بيلاقي الزمالك بيفرط في ماتشات افريقيا. ماتش شباب بلوزداد، الزمالك لو لعب بالشكل ده ماتش شباب بلوزداد كان هيكسب. مش عارف ايه الاسباب ان الزمالك مستواه مش ثابت. النهارده مكسب حلو قوي وانت قاعد بتتفرج على الفرقه، عكس الماتش اللي فات خالص بتاع شباب بلوزداد. تحس ان انت مبسوط، الاداء حلو، في شكل، في روح وحماس في الفرقه، في الملعب في تنظيم. النهارده تشكيل مستر فيريرا، وطبعا كابتن اسامه نبيه، محمد صبحي مميز جدا. محمد صبحي النهارده حارس المرمى، رغم ان بقاله فتره كبيره ما بيلعبش، لعب بثلاثه في خط الظهر، حسام عبد المجيد ومحمد عبد الغني ومحمد طارق. خلى محمد طارق شويه ناحيه اليمين، وفي نص الملعب لعب بنبيل عماد دونجا، ولعب بسيف جعفر. وسيف هايل النهارده بيلعب كمركز 8 نص ملعب قدام نبيل عماد دونجا. عملها كويس قوي سواء في النواحي الدفاعيه او النواحي الهجوميه، وكان مميز. سيف يمكن هو سبب من اسباب الهدف، اعتقد الثاني النهارده اللي جابه زيزو. وسيد نيمار ناحيه اليمين، محمد عبد الشافي اللي بصراحه يعني رائع النهارده ومميز جدا، ودايما مستواه ثابت محمد عبد الشافي. والثلاثي الامامي شفنا شيكابالا وزيزو وسيف الجزيري. فتشكيل مميز واداء مميز جدا نادي الزمالك. ومش عارف ايه اسباب ان الاداء بيبقى متذبذب من فتره لفتره. الماتشات اللي فاتت الزمالك وحش، النهارده الزمالك كويس قوي. طب ليه الزمالك ما يلعبش كده على طول؟ النهارده زي ما قلت لكم كوره سهله جدا في المباراه، فريق بيلعب كوره سهله. الزمالك ضغط كويس قوي، الاطراف شغاله، زيزو شغال كويس وشيكابالا شغال كويس، سيد نيمار من ناحيه اليمين، من ناحيه الشمال عبد الشافي، نص الملعب ضاغط نبيل عماد دونجا وسيف جعفر. ثلاثه اللي ورا مقفلين كويس وكانوا مركزين مع حارس المرمى محمد صبحي، اللي ادى برده النهارده ثقه لخط الدفاع. وطبعا عواد برده الماتشات اللي فات كان هايل، رغم ان يعني لعب وكان الزمالك مش في حالته الماتشات اللي فاتت، لكن النهارده الفرقه كلها كويسه. حتى التغييرات اللي نزلت في الشوط الثاني، يوسف اسامه نبيه لعب شويه صغيره، محمد اشرف، رؤى، مسلوسي، كلهم ادوا بشكل كويس. فليه لعيبه الزمالك بتفرط في البطولات الكبيره زي بطوله افريقيا؟ يعني الفرق ما بين ماتش النهارده وماتش شباب بلوزداد مفيش 3 ايام. الماتش شباب بلوزداد الجزائري كان يوم الجمعه، والنهارده الاثنين. وفي حاجه انا كمان شايفها، ان ولاد النادي شيكابالا، سيف جعفر، حسام عبد المجيد هم المميزين. سيف جعفر النهارده كمان ان شاء الله يعني مستر فيريرا يديله خلال الفتره القادمه، رغم ان انا عندي في مشاكل في الجهاز الفني ما بين الاداره والجهاز الفني الفتره اللي فاتت. هنشوف هل هيحصل تغييرات ولا الجهاز هيكمل. فانا عايز الزمالك يبقى كده على طول. نادي سموحه النهارده كمان اللي سهل الماتش على نادي الزمالك، ان نادي سموحه بيلعب مندفع ومفتوح. كابتن احمد سامي انتوا عارفين بيحب يهاجم وبيضغط. الشوط الاول الزمالك فنشه بشكل رائع 3-0، وكان ممكن يجيب اهداف اكتر، وفي ضربه جزاء ضايعه. الشوط الثاني الاداء بقى فيه يعني شويه حرص من نادي الزمالك. فريق سموحه مسك الكوره، وصل، هدد مرمى نادي الزمالك اكتر من مرمى، سجل هدف. لكن الزمالك تحس كده ان كان عامل كنترول على الماتش. الزمالك عامل كنترول، مسيطر على المباراه. والزمالك هاجم برضه في الشوط الثاني بس بحساب، مش زي الشوط الاول، لان الشوط الاول طبعا خلصان 3-0. دي عملت احباط للاعيبه سموحه، وطبعا علت معنويات لعيبه الزمالك بشكل كبير جدا. فمبروك للزمالك وماتش حلو جدا. واتمنى ان الزمالك يلعب كده على طول، يبقى في نفس الاداء ده ونفس الروح دي. النهارده كان في روح قتاليه لعيبه الزمالك في الملعب، وكان في حماس شديد جدا.
لو الزمالك اشتغل بالشكل ده هيمشي كويس. وعايز اللعيبه تنسى مشاكل الاداره ومشاكل مش عارف ايه، خليهم يركزوا في الملعب زي ما لعبوا النهارده، ويلموا بعض. الزمالك فرقه كبيره وفرقه مميزه. الفتره اللي فاتت اتكلمنا وقلنا ان في عناصر جامده مشيت من نادي الزمالك، واتكلمت انا وقلت الفتره اللي فاتت وعملت حتى مقارنات ما بين الزمالك من سنتين والزمالك دلوقتي. معظم اللعيبه مشيت، لكن الزمالك لما اللعيبه بتركز ولما اللعيبه في روح وفي حماس وفي قتال في الملعب بيشتغلوا بشكل كويس جدا. فاتمنى المستوى ده اللي انا شفته النهارده في ماتش سموحه الاقيه في الماتشات اللي جايه، سواء في الدوري او في بطوله افريقيا. وكمان يهمنا جدا بطوله افريقيا، ان الزمالك مسافر ليبيا ان شاء الله، هيلعب مع فريق المريخ السوداني في ليبيا اعتقد يوم الجمعه اللي جايه في بني غازي، مباراه افريقيا. اتمنى الزمالك يأدي، هيلعب المريخ السوداني، اتمنى ان الزمالك يأدي بنفس الشكل اللي اداه النهارده. لو ادى بنفس الشكل ده يكسب المريخ. خلي بالكم الزمالك عنده ميزه ان هو مش رايح يلعب المريخ في السودان، لا ده رايح يلعب المريخ في ليبيا. ان فريق المريخ السوداني عنده مشكله في ملعبه، الشروط مش مطابقه، الاتحاد الافريقي ما وافقش ان ملعب المريخ في السودان، الملعب مش جاهز يعني ما يقدرش يستقبل ماتشات في افريقيا. فاضطر نادي المريخ ان هو ينقل ماتشه مع الزمالك الى ليبيا. فالزمالك هيلعب مع المريخ السوداني في بني غازي في ليبيا. فدي فرصه كويسه جدا لنادي الزمالك ان شاء الله، انه يعني لو ادى بنفس الاداء اللي اداه النهارده زي ماتش سموحه كده وبنفس الشكل وبنفس التشكيل، ان هو يعني يرجع فرصته مره اخرى في بطوله افريقيا بعد الخساره المحبطه اللي الزمالك خسرها في مباراه بلوزداد اللي فاتت. مبروك للزمالك، اداء هايل جدا. عايز الزمالك يمسك على الاداء ده، اتمنى ان عايزين الزمالك يبقى كويس، وعايزين الزمالك ينافس على بطوله الدوري وينافس على بطوله افريقيا، وينسينا الخساره اللي فاتت من شباب بلوزداد ان شاء الله في الماتش الجاي امام المريخ السوداني.